مساء الخير، شلونكم حبايبي؟ فيديو اليوم راح تقضون مسائي وياي. طبعا بدأ المساء من الساعة 6. أول شي سويته هو بدلنا الحفوظة مال نونو حتى نخلص منه ونرتاح شوية. وهنا بعد ما كملنا الحفوظة رحت وشفت الصوبة وكانت فارغة، فاضطريت انه اسويها وامليها نفط لانه الدنيا كلش باردة. بعدها استعديت للصلاة على مود اصلي. وهنا بعد ما كملت الصلاة ودعيت لكل متابعيني من كل قلبي، ان شاء الله الله يحقق لكم امنياتكم. وراها طلعت كيكة لانه كنت جوعانة حيل على مود اكل، وطبعا الكيكة كانت كلش لذيذة. وشوفوها شلون هشة، اذا تحبون اسوي لكم طريقتها على القناة اكتبوا لي. وبعدين فتحنا التلفزيون على مود نباوع شوية لانه كانت الدنيا ضوجة، فاحلى شي هو اللي ونسنا التلفزيون. تقريبا هنا صارت الساعة 9. بعدها جعنا، فقلت خليني اطلع سمبوسة اني لافتها من زمان على مود ناكلها. واخر شي اجتمعت ويا اهلي بالبيت حتى نشوف فيلم، كان طالع فيلم جعلتني مجرما، وكل ما يطلع اني اشوفه لانه احبه كلش هواية واتونس عليه. هاي تقريبا بدأ الساعة 10 وبقينا نباوع عليه لحد الساعة 12، وهنا انتهى يومي. احب.